السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرض الجملة يا جماعة، عرض الجملة 26 فستان سواريه بكام؟ ب1000 جنيه، كلهم ب1000 جنيه. ال26 دول كلهم ب1000 جنيه، ب1000 جنيه. بس في حاجة هقولها في أول الفيديو، فيه كمام مقطوعة عايزة تتعمل، في حتة زي دي عايزة تتخيط في اول الفيديو، فيه كمام عايزه تتصلح، في سودا بايظه، بس طبعا مش كله سوسد، فيه سوسد بايظه يا جماعه، فيه حاجات تشيكات في الشغل ده. الشغل ده عايز حد يمسكه يظبطه هيبقى 100 100. العرض حلو مش وحش. لما يبقى 26 فستان بكام؟ ب1000 جنيه. ال 26 فستان ده هم ب1000 جنيه اللي انتوا شايفينهم دول، بس فيهم حاجات سوسته بايظه، كوم تحت كوم من تحت من هنا، ده الكم ده ما فيهوش حاجه، وده ما فيهوش حاجه، ده اللي فيه قطعه ماشي. في كمام عايزه تتخيط من تحت يا جماعه، في حاجات زي دي عايزه تتلزق بالشمع، فعشان كده احنا عملنا العرض ده بالسعر ده. لما يبقى 26 فستان ب1000 جنيه، شوف بقى يبقى الفستان واقف بكام. دي كم مقطوع من هنا، ده كم مقطوع برضو من هنا، ده سليم، ده سليم، ده فيه فك باين في الكم، ده سليم، ده سليم برضه يا جماعة. لما نقول 26 فستان ب1000 جنيه، احنا ما بنحبش نظلم حد ماشي. احنا بنقول 26 فستان ب1000 جنيه، بس فيهم تشييكات بسيطة، حاجات خايبة عايزة تتعمل فيه. يعني الأولاني ده ما فيهوش حاجة أهو وسستته سليمة، التاني فيه حتة تحت البطن اهي بس سستته عايزة تتعمل، ده سستته سليمة ما فيهوش حاجة، ده باين ما فيهوش حاجة برضه، ده باين ما فيهوش حاجة، ده سستته عايزة تتعمل، ده سستته سليمة، ده سستته سليمة، ده سليمة، ده سليمة. بس ممكن ده بقول عليها سستات سليمة دي ممكن تلاقي فيها حاجة تحت البار، تحت الكم، احنا بنقول تحت المهم ايه، وفي حاجات عايزه تتلزق بشمع، دي مثلا الحته دي اللي لقيتها عايزه تتلزق بشمع، وممكن في حتتين قدام عايزين يتلزقوا بشمع، يعني حاجات زي كده يعني عايزه تتلزق بشمع بس كده. واخدين بال حضرتكم زي ما انتم شايفين. دي بقى ما بين ما فيهاش حاجه، دي برضه من الضمن اللي ما فيهاش حاجه. لما اقول العرض ده كله ب1000 جنيه حاجه، ولما اقول ال 13 فستان ب2000 ونص دي حاجه تانيه. كل حاجه يا جماعه بسعرها. العرض حلو مش وحش، والعرض ببلاش، يعني ب1000 جنيه مش فلوس، واللي ياخده يظبطها. وطبعا الحجز على الرقم اللي على الفيديو، وعندنا شحن لجميع المحافظات. وطبعا يا جماعه ما تنسوش تعملوا لنا، تدعمونا في القناه عشان يوصلكم كل جديد، اشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. وطبعا احنا عايزين تتعاونوا معانا كده بالنسبه للقناه بتاعتنا. طبعا عرض الجمله 26 فستان ب1000 جنيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.